وهاي الكبة الزينة. شوفوا اليوم سويناها بطريقة تجنن. تعالوا نتعرف على أسرار عجينتها وطريقة اللف، وشون تكون عندنا هيك أول ما نخلي الخاشوقة تنقص عندنا وتكون ذايبة تماما. اليوم سويتها لكم بطريقة كل سهلة، ومقاديرها طبعا هم أيضا كل سهلة. ونبدي بالصلاة على محمد وآل محمد وصفتنا. بس أول مرة إذا عجبكم الفيديو أتمنى ما تنسونا باللايك، وإذا أول مرة تشوفون الفيديو أتمنى تشتركون بالقناة. هنا أنا أول مرة راح نسوي الحشوة. اللحم أخدته بدون سلق وبدون إضافة زيت، بس مجرد حمت عندنا الطاوة راح أضيف اللحم. وأول ما أضيف اللحم أبدي أفككه. طبعا أنا أول مرة ما سلمت عليكم. السلام عليكم، شلونكم يا حبايبي يا أحلى ناس بالكون. المتابعين اللي يعني تعليقاتهم تجنن صراحة، ما أعرف شلون أشكركم على التعليقات الحلوة وعلى الدعم وعلى يعني هيك تصعدون قناتي. أشكركم يا أحلى ناس بالكون. وبديت اللحم أفككه، يعني ما أخليه يتلكلك، لأن إذا خليته على الحرارة رأسا راح يبدي ياخذ شكل ويتجمد، يعني يكون ملكلك. هنا أنا أخذت راسين من البصل، قشرته وثرمته. أنا أختصر الخطوات على مود الفيديو ليكون طويل. واللحم مثل ما تشوفون يعني شلون صار مخرز هيجي، أبد ما ملكلك وحمس عندنا وبدأ ينزل الزيت مالته. أبد ما ضفت زيت، هو بالزيت مالته حمسته. ومثل ما تشوفون بدأ ياخذ لون من جوا. هسه ضفت راسين من البصل أو حبتين. طبعا البصل ممكن الزيدون لأن يضيف له طبعا نكهة كلش طيبة للحشوة، حتى يخليها تكون يعني شلون بالأكل طرية. وبعد ما خلينا البصل هنا أنا رشة من الملح. وبالنسبة للتوابل راح أضيفها رشة من الفلفل الأسود، وهذا شيء اختياري. إذا ما تحبون الفلفل الأسود أو تتحسسون منه ممكن تستغنون عنه. بالنسبة للبهارات الكبة ما نخلي بهارات صفراء. راح تشوفون اللي راح أذكرها لكم. بس ضفت فلفل أسود وهسه رشة من الدارسين تنطيها نكهة كلش طيبة. وهنا أنا عنود ما أدوخكم بالتفاصيل. هنا استخدمت بهارات كبة يعني هي جاهزة، ما تكون صفرة. يعني أبد ما أحب عفوا الحشوة تكون صفرة، يعني لا كركم لا كاري. ممكن تضيفوا إذا تحبون، هذا شيء اختياري. بس أنا أفضل الحشوة تبقى هيك بلونها محافظة على لون اللحم وشكله بدون ما نغيره. وهنا بعد ما انحمس عندنا تماما وطلعت ريحة الحشوة ما شاء الله، ويا هاي البهارات صارت تجنن. هسه راح أتركه يبرد. طبعا أنا أسويه من وقت أو قبل يوم وأخليه بالثلاجة، كل ما يبرد تبرد الحشوة يكون أفضل. بالنسبة للعجينة هاي هنا مثل ما تشوفون الجريش. البنات اللي يسألوني شلون نفرق الجريش، الجريش هذا اللي تكون بيه حبيبات هيك لونها أبيض، يعني أتمنى يكون مبين عندكم بالكاميرا. حباية بيضة هيك تكون حبيبات، والبرغل لا ما بيه حبيبات بيض. هنا أنا كوبين من الجريش، وبالمقابل كوب واحد من البرغل. خلاص هاي مكونات العجينة، كوبين جريش كوب واحد برغل. إذا تحبون تزيدون الكمية طبعا تسوون 4 جريش و2 برغل، وإذا تحبونها أقل طبعا تستخدمون كوب أصغر. وبس ضفيت عليها رشة من الملح ورشة من الدارسين. خلاص هذه العجينة مالتنا. ما ضفت فلفل أسود لأن أنا ضايفة بالحشوة. وإذا تحبون إضافات ثانية هذا الشيء اختياري، بس أنا خلاص اكتفيت بهذا الشيء. أما بالنسبة للمي، أول مرة أنا راح أستخدم مي دافي. وكمية المي دائما يسألوني كمية المي اللي تستخدميها. بما أنه هسه أنا استخدمت 3 أكواب، يعني 2 جريش وواحد برغل، راح أستخدم 3 مي. بس الكوب الثالث يعني أخليه 3 إلا ربع. هذا الربع أخليه للتجربة، لأن يبقى الجريش والبرغل حسب النوعية، أكو يمتص مي وأكو ما يمتص. فنخلي أقل يعني الكوب الثالث أخليه 3/4. وغطيته بالمي مثل ما تشوفون. هنا يعني تشوفون شكل المي ظاهر عندي. لا تتخوفون من هذا الشيء. راح أغطيه وأرجع له بعد نص ساعة. طبعا هنا العجينة راح تتشرب كل المي، وأحيانا أكو نوعية من البرغل والجريش يحتاجون بعد مي. بس هسه أنا العجينة عندي ما شاء الله ما راح تحتاج.
بديت هسه أفككها وأشوفها إذا كانت تحتاج أو لا. وهسه راح أبدي بالعجين بالإيد. هسه هي تكون يعني شلون ناشفة ومو متماسكة. راح أبدي هسه بالعجين. أثناء العجين راح تبدي تلم عندنا العجينة. مثل ما تشوفون استمريت بهذا الطريقة وبالعجين تقريبا ربع ساعة بقيت أعجن بها إلى أن ظهرت عندي شلون يعني هيجي بين الحبيبات تظهر شلون الخيوط. هاي أتمنى تكون مبينة عندكم. صارت عندي بهذا الشكل. يعني هسه عجينتي متماسكة وكل زينة. إذا شفتوها تحتاج مي ممكن رشة من المي وتكملون العجين، وإذا شفتوها تمام خلاص تكتفون بهذا المقدار. هسه صارت عندنا العجينة جاهزة والحشوة عندي باردة وكاملة مجهزتها من وقت أو قبل يوم حسب ما عندكم وقت. شوفوا لي هاي طريقة اللف اللي تجنن صراحة، طريقة كلش حلوة. الحشوة هنا أنا كورتها مثل ما تشوفون بنايلون، سويتها على شكل كرات أو طوبة وجامدة. تشوفوها باللف هاي الطريقة تجنن يعني صراحة كلش حتحبوها إذا جربتوها. راح ناخذ كمية من العجينة اللي جهزناها، بس نحاول نخلي يعني ما نخلي عجينة هواية، خليها تكون طبقة كلش خفيفة. كل ما صارت خفيفة أكثر تصير هشة وطعم الكبة طبعا أطيب. بدون احترافية وبدون ما أخففها كلش خليت الطابة عندنا مالت اللحم أو مال الحشوة، وبديت أوزع العجينة لحد ما غطيتها تماما. بهذه الطريقة يعني راح تحافظين على الكبة سهلة باللف وتكون متساوية. كل جدار الكبة متساوي يعني كل الجهات طبقة واحدة. وهنا أنا مسحة من المي وصارت خلاص عندنا هاي الكبة اللي تجنن جاهزة. وهسه راح ألف وياكم واحدة على الطريقة التقليدية مالتنا. خليت العجينة وخففتها. بعد ما خففتها راح أضيف الحشوة. طبعا نصيحة بالنسبة للحشوة أبد لا تستخدموها وهي حارة، يعني صراحة تكون مزعجة باللف تضوج ويكون الزيت مالتها يعني حار وتنفك فتعذبكم. أفضل تستخدموها باردة. هو ممكن نستخدمها وهي حارة جدا عادي، بس بالباردة يكون هواي أفضل. وخليت كمية زينة من اللحم يعني أقصد الحشوة. وبعد ما خليت الحشوة راح أبدي أجمعها بهذا الشكل وأطلع كل الهواء اللي بداخلها. يعني بهيك أضغطها وأضغط اللحم فراح تتماسك عندنا. خلاص أغلقها ومثل ما تشوفون هاي الضغطة الزينة خلاص راح تصير عندنا الهواء تفرغ من عندها، وحتى راح تشوفوها صارت متماسكة. أما إذا الهواء بيها راح تكون شلون الراخية اللي عندنا الكوباية. هسه تفرغت منها الهواء وصارت خلاص جاهزة. بس أنا راح أكمل كل الكمية وأرجع لكم على مود الفيديو ليكون طويل عليكم. هنا أنا بعد ما كملت كل لف الكبة صارت عندي نصين. نص راح أفرزه يعني أجمده وأستخدمه بوقت ثاني، وهذا نص هسه راح أطبخه وياكم. خليت هنا أنا كمية من الزيت، وبعد ما حمى الزيت ثرمت راس بصل أو حبة بصل وبقيت أحمس بيها إلى أن أخذت لون أشقر ذهبي. وهسه راح أحمس المعجون. خليت كمية المعجون طبعا هاي تبقى انتو حسب الكمية اللي انتو تحتاجوها. وحمست المعجون لحد ما طلعت ريحته. وهسه راح اضيف المي. طبعا اذا عندكم مي لحم او مي دجاج يكون افضل حتى طعمها يصير اطيب. هسه اني ما عندي مي لحم او مي دجاج فراح اضيف مي عادي واضيف عليه ماجي. اما اللي ما يحب الماجي ممكن تستغنون عنه، تعتمدون على مي اللحم. وهنا أنا ضفيت 2 من النومي بصرة بعد ما سويت بيهم فتحات، ورشة من الملح، وهنا أنا مكعب من ماجي الدجاج. وخلاص راح أتركه إلى أن يفور، ومثل ما نقول تطلع ريحة الزفر مال المعجون، وتبدي المرقة عندنا تاخذ يعني طعم وشكل زين. خليتها تقريبا ربع ساعة، يعني من 15 إلى 20 دقيقة صارت بهذا الشكل. هسه راح أضيف الكبة اللي جهزناها.
طريقتها كلش حلوة وسهلة، وراح أكتب لكم المقادير بصندوق الوصف. هنا الكبة بس أخليها أحركها حركة كلش بسيطة، يعني بدون، إذا حركتها حركة قوية راح تنفتح عندي، بس حركة بسيطة مجرد أريدها ما تلزق وحدة بالثانية، مثل ما تشوفون يعني حركة كلش بسيطة. وهنا أنا خليتها تقريبا 10 دقايق، صارت عندي بهذا الشكل. بس هسه أنا شفت يعني المرقة تحتاج بعد تثخن أو تتسبك أكثر، فراح أخليها بعد وقت إضافي لحد ما تاخذ الشكل أو القوام اللي أريده. هنا الكبة مستوية طبعا مثل ما تشوفون، إذا طوفت عندنا الكبة معناها استوت. هذا الشكل اللي أريده وهذا القوام. هسه هنا قبل لا أطفيها بدقيقتين، دقيقة إلى دقيقتين، راح أضيف نص كوب من الشعرية، نص كوب أو أقل. وهذا الشيء الشعرية اختيارية، ممكن تضيفوها ممكن تستغنون عنها، بس احنا نحبها إذا كانت بيها شعرية. أخليها دقيقة أو دقيقتين مو أكثر، ما أريدها يعني تنمرد بالفور. خلي الشعرية دقيقة وأطفيها خلاص. وهنا صبيتها وصارت عندنا بهذا الشكل. كبة تجنن، وأتمنى تجربوها، ومليون عافية مقدما.